التفقدية مستقبلا إن شاء الله لهدف الإفادة والاستفادة. ومن خلال عقد من الزمن تطورت الجامعة تطورا كبيرا وقطعت شوطا كبيرا نحو التقدم والازدهار ولله الحمد والمنة، وهي على وشك أن تقبل كجامعة أهلية أولى للمسلمين في نيبال إن شاء الله، والحكومة تتعاون معها مشكورا في تيسير الخطوات اللازمة تجاهها، كما تم استئناف معاملتها مع الجامعة الإسلامية بطيبة قريبا، ونرجو أن تقبل فيها الدفعة الجديدة من خريجي هذه الجامعة هذه السنة إن شاء الله. ولا يخفى على فضيلتكم أن خريجيها يلتحقون بسائر جامعات المملكة ولله الحمد والمنة أولا وآخرا. ولا يفوتني بهذه المناسبة أن أتقدم بطلب متواضع لفضيلتكم بشأن العناية والاهتمام بخريجي هذه الجامعة السلفية الوحيدة في نيبال في جامعة أم القرى بمكة المكرمة، ليتمكن خريجوها من الالتحاق بها في أكبر عدد ممكن، والله يتولى جزاء. كما نرجو من فضيلتكم التكرم بمحاولة توقيع مذكرة التفاهم بين الجامعتين لنتمكن من طلب أستاذ زائر لجامعتنا الحبيبة، ومن عقد دورات تدريبية، ومن طلب زيارات أعضاء هيئة التدريس بجامعة أم القرى لجامعتنا مستقبلا إن شاء الله. فإن نيبال دولة من أشد الدول احتياجا لتكثيف الجهود التعبيدية والتعليمية وتنفيذ البرامج الثقافية المتنوعة لتوعية الشباب المسلم والجيل الجديد وتربية النشء وتهيئتهم للقيام بمواجهة الأفكار الدخيلة والمذاهب الهدامة التي تعج بها البلاد حاليا. والسلفيون على ثغور في شرق البلاد وغربها مستهدفون من بني جلدتنا أولا ومن غيرنا ثانيا، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فالرجاء من فضيلتكم يا ضيفنا الغالي الحبيب العناية البالغة تجاه هذه القضية، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. فتعاونكم مع مثل هذه الجهات الأكاديمية أرى أفضل وأكثر ثمرة بالنسبة للمساعدات في المشاريع الخيرية الأخرى، لأننا نحتاج المساعدة والمساندة مع الجهات الأكاديمية حتى نخرج الأجيال التي تستطيع أن تقاوم هذه الأفكار الهدامة الموجودة في الشارع. فأصحاب المشاريع الخيرية الذين هم موجودون في الساحة ربما هدفهم قاصر من إتمام هذا الهدف الأساسي الرئيسي الذي نحتاج إليه في هذه الأيام. نرحب بفضيلتكم مرة أخرى ترحيبا حارا من أعماق قلوبنا مني ومن جميع منسوبي جامعة سلاح العلوم السلفية جنة نيبال، أساتذة وطلابا وموظفين، قائلين لفضيلتكم أهلا وسهلا ومرحبا، راجين من الله طيب إقامتكم في هذا البلد، والله يحفظكم في حلكم وترحالكم. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد هذه الكلمات الموجزة أدعو الطالب وصي الدين صلاح الدين الطالب في الصف السابع في الجامعة، أي في مرحلة الفضيلة السنة الأولى قبل التخرج بسنة،